ورد؟ ما ورد. انا بحب ليمون. لا عندنا ما ورد، شغل الايد. دوق. دوق. اعطينا رايك. تعال زيحة معي. دوقهم شغل ايد هول. شاغلينهم، نحن بنعملهم هيك بنكبس الوردات باجرينا. شوفهم كيف. يا اخي هي لحظة لحظة لحظة. شو هالقرف؟ ما ورد ما ورد يا خيي، بنعملهم باجرينا. قرف شو؟ ما في قرف، عادي بنكبسهم. عيب عليكم، شو هالشغل هالقرف؟ ما ورد. تحبي تذوقي؟ لا وقعوا لانه. تحبي ندوقك كبايه؟ شغل ايده، تفضلي. تفضلي تفضلي. استاذ بتحب تذوق الموارد عنا؟ bonjour madame. بتحب تذوق الموارد عنا؟ bonjour. بتحب الموارد؟ موارد شغل البيت، فينا ندوقك اياهم؟ شغل البيت؟ ايه. تفضلي قربي. تفضلي قربي قربي. نعبي لك كبايه. لا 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 مش كبايه، نقطة. ايه نقطة بس رح نقول لك كيف. تفضلي دوقي. دوقي ما تخافي ما تخافي. طيبين؟ طيبين الطعمة؟ تبعولي اطيب. لا هول شغل نحن بنعملهم، قربي شوفي كيف. شوفي كيف عبيناهم. شوفي كيف بنعملهم بالاجرين موارد. طيبين. هلا عم تشربني من ورا اجريك؟ بس نضاف. لا نضاف. ما بدي اروح من عندي. مدام مش طيبين؟ طيبين اكل. تحب الموارد؟ خليك لندوقك كباية على ذوقك. تفضل دوق، دق دق لي اذا على ذوقك. هيدي شغل الايد. نعملهم، لا اشربها دوقها. دوق. تعال شوف كيف بنعملهم، قرب فيك تشوفني كيف بعملهم بالاجران. عادي. شو؟ مرحبا. تشرب كباية؟ دوقها دوقها. طيبين؟ عظمة. تعال شوف كيف بنعملهم. شغل اجرينا هول بنحط موارد. عبيني بعد واحد. بعد. bonjour madame، تحب الموارد؟ بدنا ندوقك نتفه، حطيهم شوي بس لندوقك، هول جداد عاملينه. في مزاهر؟ هيدا موارد شغل هلا دوقي. على ذوقك؟ طيبين؟ شوف شو بس قربي، شوف كيف نعملهم، قربي. عم نعملهم شغل اجرينا من دعوة فيهم. عن جد sorry ما بقدر اشرب حلو، بعمل رز. كنا بدنا ندوقك نتفه. شغل ايد يعني ما عليه. بس نتفه. ما كترت لك. طيبين؟ حابين لك بعد نتفه؟ انا ما بحب اصلا الحلوين. لا شوف كيف بنعملهم، قربي قربي. بتقبرني. عادي بنعملهم بالاجرين موارد. لا ضحكت انا عادي. بس بحط لك بعد نتفه. bonjour madame، bonjour، تحبي الموارد؟ بدنا ندوقك نتفه بس. تفضلي دوقيهم واعطينا رايك. bonjour. طيبين؟ حبيتي الطعمه؟ نعم. شوفي كيف بعملهم؟ انت بتعملهم؟ دوقي دوقي بعد شوي شوفي كيف. شوف ايه بعملهم هون. شراب يعني. ايه قربي بعملهم على قربي قربي هيك، اتركي هيدا وقربي شوفيهم. نعملهم ندعك الوردات نحن. شو؟ ايه مش طيبين؟ شو المشكلة؟ شو؟ بعبي لك نتفة بعد؟ دوق الموارد؟ تشرب موارد؟ تفضل تفضل تفضل، لحظة بس، تفضل تفضل. بعبي لك نتفة ورد لتذوقهم. بس قلنا إذا على ذوقك. بعبي لك نتفة بعد ذوقهم؟ لا لا ذوق. شغلنا هون، شغل اجران. الشغل شوف كيف بنعملهم. بنحط بندعوة الوردات. بعبي لك نتفة بس. شو؟ ما حبيت؟ وين حاطين؟ هون هون؟ بس هيك؟ ايه، وبنعبي لك قنينة إذا بدك. شو رأيك بالمقالب على TV؟ حلو كثير. منيح، بس في شيء منهم كثير ثقيل. كثير حلوين. شو رأيك بالمقالب؟ كثير حلوة، خاصة من كميل.